السلام خواتاتي، ان شاء الله تكونوا غاية وتكونوا ملاح. جيتكم اليوم باكله تقليدية كيما كاع الشعب الجزائري في شعبان، كيما نقولوا نشعبنو، نديرو بغرير، نديرو مبرجه، نديرو كعبوش، رفيس. رحت عند حبيبتي ودارت لي كعبوش على بالها بلي ولادي يبغوه. كما كنتو تشوفوا تقلي في الاحرش وموجده تمر، موجداتو منقياتو. لازم الاحرش ديرو فوق التمر حامي. ان شاء الله يدخل علينا شهر رمضان بالصحة والستر. بعد ما دارت كاع الاحرش قلاتو دارتو فوق التمر، لازم تعركو مليح كيما راكم تشوفوا فيها. لازم كاع يدخل التمر مع الاحرش مع التمر غاية يتجانسوا. صدقوني جا هايل. هاي زادت التمر، صابت التمر، حست بلي تمر قليل شوية زادت. هاي تعرك فيه كيما قلت لكم. ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والستر. راهي دارت حب الكحله ودارت فلفل عكري ودارت فتاته تاع ملح، ما كثرتش. هي راهي تصنع وحنا رانا ندولها من القصعه directement، رانا ناكلو. عجبنا في الحق، يعطيها الصحة. شتو زادت له الزبدة ذايبه، 500 غرام دارتها في ذاك العبر تاع الحرش، وتقعد تعرك فيه غاية بيديها كيما راكم تشوفوا. بغات ديرلو طابع كيما راهم يديرولو، انا قلت لها لا لا بغيتي ربي كوريه لنا كيما زمان. يا بصحتكم حبيباتي، نخليكم اللي مش مشتركة في القناة تشترك، وما تنسونيش بال j'aime وال commentaire. سلام.